Pour commencer, d'abord, le ministre conseiller à la communication, porte-parole officiel de la présidence de la République, Belhaïd Mohamedou Saïd, a animé ce matin une conférence de presse au siège de la présidence de la République. Une conférence de presse durant laquelle il est revenu sur plusieurs questions en rapport avec l'actualité de notre pays. Belhaïd Mohamedou Saïd s'est dit optimiste d'abord quant à une plus grande maîtrise de la pandémie du nouveau coronavirus Covid-19. Il appelle les citoyens à davantage de discipline afin de vaincre définitivement cette crise. Écoutez sa déclaration. ومن محاسن الصدف أن ينظم هذا اللقاء في جو من التفاؤل بزيادة التحكم في مكافحة جائحة كورونا بعد ظهور مؤشرات إيجابية عن تحسن الوضعية الصحية العامة في البلاد خلال الأيام الأخيرة. ويكفي هنا ذكر بعض أسباب هذا التفاؤل: تراجع انتشار الإصابات في العديد من الولايات، ارتفاع عدد المتعافين بشكل تصاعدي إلى 1099، وتراجع عدد الوفيات في الأيام الثلاثة الأخيرة إلى أقل من 10 وفيات في اليوم. رحم الله موتانا جميعا وألهم أهلهم الصبر والسلوان. إن هذه النتائج تحققت بدون شك بفضل الله، فشكرا لله، وتحققت أيضا بفضل المجهودات الكبيرة التي من فك يبذلها عمال السلك الطبي والشبه الطبي والقطاعات الأخرى المعنية بمحاربة الوباء بصفة مباشرة أو غير مباشرة، وكذلك القرارات الحاسمة للسيد رئيس الجمهورية الذي يتابع تطور الوضعية عن كثب ساعة بساعة في كل الولايات، والساهر شخصيا على الجسر الجوي بين الجزائر والصين لاقتناء المستلزمات الطبية الضرورية في وقت قياسي. وساعد على ذلك أيضا انضباط المواطنين الذين ما زالوا مع ذلك مطالبين بالمزيد من الصبر ومواصلة التحلي بالانضباط والتحمل وعدم التراخي، لا سيما مع حلول شهر رمضان المعظم. Le ministre conseiller à la communication, porte-parole officiel de la présidence de la République, a salué également la forte mobilisation citoyenne et l'esprit de solidarité qui ont de tout temps caractérisé le peuple algérien. Il a souligné aussi que la valeur des dons numéraires versés dans les comptes dédiés à la lutte contre le Covid-19 ont atteint jusqu'à hier soir quelques 230 milliards de centimes et près d'1 million de dollars. On l'écoute. التي تصب في الحسابات المخصصة لها بعنوان محاربة كورونا كوفيد-19 بلغت حتى نهار أمس حوالي 230 مليار سنتيم وحوالي مليون دولار. وحرصا في الجزائر الجديدة على الشفافية والأمانة وتجنبا لأي تأويل من طرف المتعودين على الاصطياد في المياه العكرة، أعلمكم أنه مباشرة بعد أن يرفع الله عنا هذه الجائحة سيتم تحت إشراف الوزير الأول تشكيل لجنة مؤلفة من الهلال الأحمر الجزائري وممثلي المجتمع المدني تتولى تقديم اقتراحات لرئيس الجمهورية حول كيفية توزيع هذه التبرعات على مستحقيها من المتضررين من الوباء. وهنا يجب الإشادة بكل من تبرع من المواطنين والخواص والمتقاعدين وإطارات الدولة المدنية والعسكرية وغيرهم الذين تطوعوا بمدخولهم الشهري أو بجزء منه لصالح المجهودات الوطنية لمكافحة الوباء. إن هذه الروح الوطنية التي أبان عنها شعبنا من جديد، وخاصة الشباب منهم
وكعادته في الهبات الوطنية العارمة التي تميز شعبنا في المواعيد التاريخية الحاسمة يجب أن نحافظ عليها في معركة بناء الجمهورية الجديدة. Belhaïd Mohamedou Saïd a affirmé par ailleurs que le président de la République, Abdelmajid Tebboune, a promulgué une instruction hier à l'ensemble des départements ministériels et des institutions de l'État, les appelant à cesser d'utiliser l'expression sur orientation et sur instruction du président de la République, rappelant que le président Tebboune avait ordonné lors de la cérémonie de prestation de serment le retrait du titre de son Excellence, ajoutant que le président ne demande pas à être sacralisé ou glorifié, mais de lui apporter un soutien solide. السيد رئيس الجمهورية أصدر أمس تعليمة إلى جميع مسؤولي الدوائر الوزارية ومؤسسات الدولة بالكف عن استخدام عبارة بتوجيهات من رئيس الجمهورية، بتعليمات من رئيس الجمهورية، تنفيذا لتعليمات رئيس الجمهورية، تنفيذا لتوجيهات رئيس الجمهورية وما شابه ذلك. إن الذي أمر بسحب الفخامة لقب الفخامة يوم تنصيبه لم يطلب التقديس والتمجيد، وإنما طلب من الجميع أن يكونوا سندا قويا له حينما قال، وأقتبس جملة له من الخطاب الذي ألقاه في حفل القسم: ساعدوني وشجعوني إذا أصبت، وقوموني وصوبوني إذا جانبت الصواب. لا مكان في الجزائر الجديدة، هذا معناه لا مكان في الجزائر الجديدة لعبادة الشخصية أو الأشخاص، ذلك أمر ولا إلى غير رجعة. Le ministre conseiller à la communication, porte-parole officiel de la présidence de la République, a souligné par ailleurs que le président de la République, Abdelmajid Tebboune, soutient la liberté de la presse à travers l'encouragement de la formation et du professionnalisme. Il a révélé toutefois que cette liberté obéit à 3 règles, à savoir le respect de la loi sur l'information, de l'éthique et des mœurs générales, qui sont les limites de la liberté de la presse dans notre pays. On l'écoute. هناك ممارسات تعود عليها البعض من قبل، وممارسات هذه لم تعد صالحة في دولة القانون والمؤسسات التي يجري بناؤها الآن. هناك تشجيعا كاملا، هذا هو المبدأ، لحرية الصحافة في الجزائر. ما كانش دولة في المنطقة الإفريقية ولا العربية عندها هذا الزخم من وسائل الإعلام، هذا الزخم من القنوات الخاصة، هذا الزخم من المواقع الإلكترونية مثل الجزائر. خذ الصحافة، ما تشوف لي جريدة واحدة، خذ 150 جريدة 60 شوفوا ايش يكتبوا يوميا، انتقادات وكذا نتحملها، هذه شيء طبيعي. الديمقراطية تحتاج إلى الصوت الآخر وتحتاج إلى السلطة المضادة أيضا بالمعارضة. حرية الصحافة يعني يشجعها رئيس الجمهورية بكل ما أوتي من قوة، ومن خلال تشجيع التكوين، ومن خلال تشجيع الاحترافية، ومن خلال فتح أبواب المؤسسات لمصادر للصحفيين، ولكن في حدود، ولازم هذا نتفاهموا عليه، في حدود 3 أشياء: حدود القانون، موجود قانون لازم نخدم في إطار القانون، اللي ما عجبوش القانون يروح يغيره من خلال المسار المعهود، يجي انتخابات برلمانية غدوة، يجيب أغلبية برلمانية ويدخل الحكومة ويغير. أما الآن فيه قانون لازم نحترمه، قانون الإعلام واضح وضوح الشمس في رابعة النهار. ثانيا احترام الأخلاق. السب هذا يعني في أعراض الناس شكون يقبل به؟ عيب من الشخص نفسه اللي يعتبر نفسه مثقف وراه بوجه للرأي العام يجي يسب ويشتم. الشرط الثالث احترام الآداب العامة. هذه هي 3 حدود لحرية الصحافة في الجزائر. الآن الناس تتكلم عليهم، فيهم خرجوا عن الحدود ال3 هذه، إما على حدود مجتمعة أو واحد من الحدود هذه، وبالتالي أصبحوا مواطنين عاديين مشمولين بالقانون العام كسائر المواطنين.